السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا غادي نخدمو في الفيديو ديال اليوم ان اكزومبل ديال بروفيل اون ترافير تيب. دونك قبل ما تنخدمو البروفيل اون ترافير تيب ديالنا في الكوفاديس كيكون ديجا درنا الديمونسيونمون او دارولنا لابوراتوار وعطانا البروفيل اون تيب اكزيستون تيكون عندنا هكا في اوتوكاد. انا غنوريكم ليكزومبل اللي عندنا. غادي نبداو هنا. فمثلا في هذا البروجي عندنا بزاف ديال لي شوسي، دونك على حسب الشوارع عندنا لي زومبريز ديال 15 متر. راه ديجا عرفنا سي كوا لومبريز، قلنا هي من الدار حتى للدار، يعني فيها شوسي زائد تروطوار زائد البوردور. دونك انا هاد لي شوسي عطينا 8 متر، بالنسبه للتروطوار عطينا 3.5 ها لي بونت غيكونوا 2.25 2% والتروطوار غادي يكون ميل شيت لا شوسي 2%. لي زومبريز ديال 20 متر ها كيفاش غادي يكون في لا شوسي 12 متر وغادي يكون في التروطوار 4 متر 4 متر. هنا بالنسبه لي زومبريز الكبار اللي عندي في هذا البروجي عندي ديال 25 متر غيكون هنا تي بي سي. تي بي سي هو اللي تيكون فارق الطريق، تيكون فيه شجار ديال النخال والى اخره، دونك هذا كيتسمى تي بي سي تير بلان سونترال. فوالا دونك هذا تا هو الديتاي ديال هاد لا شوسي. لومبريز ديال 30 متر ها كيفاش تيكون. دونك انا في البروفيل اون تيب ديالي اللي غادي نبريزونتي المتر دوفراج خاص يكون على هاد الشكل، يعني في كاع لي زومبريز اللي غيكونوا عندي. عاد كنصوب هنا الديتاي داكوغ، الديتاي ديال لي كوش. دونك فمثلا هنا لي كوش اللي غيكون عندنا كوش اونتي كونتامينون اللي كتسمى الاسي فيها 15 سنتيم. عندي الكوش دو فونداسيون بالجي ان اف 1 فيها 20 سنتيم هي بالصفر. عندي كوش دو باز اون جينا فيها 20 سنتيم، وعندي روفيتمون اون اونغوبي يعني لو بي عندي لونغوبي ب 5 سنتيم. بيان سي غادي راه معروفه ما بين جي ان ا وما بين لونغوبي راه غادي يكون واحد الكوش دامبرينياسيون. دونك فوالا هنا بين الديتاي. بالنسبه للبوردور غتكون عندي واحد البورديره اللي هي ديال تي 4. فوالا ها العباره ديالها داكوغ فيها 30 سنتيم في 17 سنتيم. تروطوار فوالا هو مع التيرا ناتوريل و لا بونت ديالو هي 2% ميله جيت لا شوسي ولا شوسيها في 2%. ديما راه كنرسمو غير النص ديال البروفيل تيب، بحال هذا هو لاكس من هنا، هذا هو لاكس، هذا هو النص الاخر ديال البروفيل تيب. حتى كما غتشوفوا معايا في الكوفاديس كنرسمو غير النص، وبيان سيغ داكشي اللي كينطابق على النصف راه تينطابق على النصف الاخر. هنا ديتاي كور دو تروطوار. دونك التروطوار كيفاش غادي يكون من هنا من التحت. دونك غادي يكون فيه واحد دالاج اون بيطون غوفليي، هذا نوع ديال البيطون، دونك فيه 10 سنتيم. وغادي يكون عندي فيه الكوش دو فونداسيون جي ان اف 1 15 سنتيم. فوالا دونك هادشي اللي غادي يكون تحت التروطوار. بالنسبه هنا للبورديرا راه بارفو كنديرو لها دي سوكل دابوي اون بيطون. فوالا ها هما، وغيكون تحت منها لو بيطون دو بروبروتي دوزي ا 250 ولا 200 كيلوغرام بار متر كيب. داكوغ بار متر كيب. دونك هنا مازال شي معطيات خصهم يتزادو في هاد الدوكيوم. فوالا قادو عاد بيان سيغ بارفوا راه كندير فواحد لاكوب في الاخر اللي غادي نبين فيها حتى القواليس ديالي اللي غيكونوا هنا لتحت من لو كورد شوسي. دونك على بركه الله كندوزو نبداو نخدمو البروفيل اون ترافير تيب ديالنا. دونك فوالا غادي نافيشي الديتاي ديال الكوفاديس، غادي نمشي لاوتو بيست افيشي لا باغ دوتو بيست، غنمشي لهنا. دونك كرياسيون ديال البروفيل تيب. هو من الاحسن نكونوا حالين البروجي ديالنا عاد نفتحوا هاد لابار. داكوغ دونك من الاحسن هادي اللي غادي ندير دابا، نحبس الفيديو نمشي نحل البروجي ديالنا. دونك فوالا دونك على بركة الله نرسمو ديالنا. دونك كنمشيو بروفيل تيب كرياسيون با بوين. فوالا كيطلع لينا هو ديجا واحد ليكزومبل ها هو تيكون مقاد. دونك بيتيتر نخدمو عليه اولا كنجيو من الاول تنقولو ليه créer un demi fichier nouveau créer demi profil type. فوالا كيطلعوا لينا بهذا الشكل. كنبداو نرسمو من هذا الفيشي ديالنا. ممكن نبداو حنا نرسمو. فوالا
باش نبين لكم غير هذاك. فوالا دابا حتى بديت الخدمة. دونك انا غادي نبدا نرسم لا شوسي ديالي مثلا 2.5. دونك غنمشي نقول ليه نوفو. فوالا غادي نبداو اول حاجه هنا بلي بوين. عندي بزاف ديال الطرق باش نرسم، سواء كندخل ليه دي اكس دي زد، سواء يعني كندخل ليه واحد الفارياسيون ديال اكس وفارياسيون ديال زد، سواء كندخل ليه واحد المسافه وتنقول ليه بغيتها تمشي بواحد لا بونت. دونك هادي نخدمو بها دابا في الاول. غنقول ليه دي اكس بونت. فوالا غيقول لي لا ريفيرونس، غنكليكي على هاد البوين زيرو. غيقول لي شحال عندك دي اكس، يعني لا شوسي النصف ديال الشوسي ديالنا. كتشوف شحال عندك انت في النص ديال الشوسي. خدم بزاف ديال لي بروفيل تيب ومن بعد تبدا افيكتي. دونك حنا الدومي شوسي ديالنا مثلا كان 4 متر. فوالا 4 في 4. عندنا لونبريز ديال 12. دونك 4 في 4 جوج جوج. فوالا دونك 4. لا بونت باش غيمشي، فوالا هاهي رسمها لي هنا. لا بونت باش غادي يمشي ب 2%. 2% بالمتر بار متر، يعني نقسمو على السول لأنه هو تيخدم بالمتر بار متر. دونك هي 0.02. فوالا هاد البوان حنا دارها لينا هاكا، نورمالمون دايره لنا طالعه الفوق، حنا خص تكون هابطه لتحت هنايا. دونك كيفاش كنديرو لها؟ كتسال. دونك كتجي لهنا كيمشي. دونك كتمشي هنا للبوان وكتمشي لموديفي، تكليكي على هاد البوان كليك على بوان. عطانا حنا 2%، انا نقول ليه موان 2%. فوالا اوكي ها هي مهوده لتحت، مع العلم ان هذا هو لاكس ديال لا شوسي. دونك الماء غادي يتخوى هنايا، يمشي لهنايا لهاد الجهه. دونك من بعد الا بغيت ندخل التروطوار ديالي، دونك حتى هي كندخل. دونك دابا نرسمو التروطوار ديالنا. دونك التروطوار ديالنا عندنا تي 4، دونك كتكون خارجه ب 14 سنتيم. دونك فوالا هادي منرسموهاش بالبونط، تكون قاده. دونك نرسموها بدي اكس دي زد. ماشي مشكل الا مشى ليا، كنعاود نرجع تاني غير الاوتو بيست مشي لاباردوتي كيعاود يطلع ليا. غنمشي للبوان، هاد المره غادي نرسم بدي اكس دي زد. فوالا غيقول لي الريفيرونس اللي غترسم ليها واش من هنا. غنكليك على واحد، نمشي نكليك على بالسوري. فوالا دي اكس شحال تكون عندي؟ زيرو، مغاديش نمشي في محور الاكس. فوالا و دي إكغيك 0.14. فوالا هاني رسمت البورديرة ديالي. دونك بيان سيغ راه هنا ممكن نكمل الرسم ديالي كيف ما بغيت. دونك نكملو التروطوار ديالنا. دونك نمشي لهنا بار بوان نكمل. دونك نمشي بوان. دابا هاد المرة غادي ندخل تاني بدي اكس دي زد. فوالا دونك النيميرو ديال هاد المرة هو جوج باش نكمل البورديرة ديالي. دونك غادي يكون عندها دي اكس 0.20. فوالا و دي زد 0. فوالا راني كملت دابا البورديرة ديالي. دابا غادي نرسم التروطوار. وغادي نرسم التروطوار ديالي. دونك كيفاش غادي يكون؟ نفس الشيء. دونك غادي نمشي للبوان، انا عندي فيه 2 متر. دونك ممكن ندير بونت دي زد او نديرو دي اكس بونت. دونك نديرو دي اكس بونت. بوان دو ريفيرونس هي 3، كليك عليها. شحال غيكون عندي دي اكس 2 متر. ولا بونت دونك غتكون عندي طالعة، دونك لأن غتكون مايلة جي 3. دونك غادي نكتب 0.02 ماشي موان 0.02. فوالا تخي بيان. بالنسبة راه ممكن نزيد لو بوان كيف ما بغيت، بحال دابا مثلا هنا البورديرة الا بغيت نرسم داك الميلان ديالها ولا راه ممكن نرسمو، ندير دي اكس بونت ولا دي اكس دي زد ونرسم. دونك ترسم بلي بوان اي حاجة بغيتي. من الأحسن أنني قبل ما نخدم هاد البروفيل تيب أنني نطراسي الفكرة ديالي في ورقة. دونك دابا انفو تنسالي غادي نمشي لهنا بار بوان وغادي نمشي لين ونطراسي لين دو بروجي ديالي. فوالا لين بروجي غادي تكون بالاحمر. فوالا اوكي غادي تكون يعني لين بروجي هي لا لين روج، يعني لين سوبيريور ديال بروجي. دونك غادي نطلع هنا. فوالا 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 دونك هذه هي لا لين دو بروجي ديالي.
من بعد غادي نبدا نحدد هاد البروفيل غادي يخدم الديبلي ويخدم الرومبلي، يعني الا لقى رومبلي راه غيحسب ليا ولا لقى ديبلي غيحسب ليا. دونك خاصني نقول ليه هاد القضيه. دونك هاد 4 تنجي لهنا وتنقول ليه كريي ان بوين دو تيست. فوالا تيقول لي نيميرو ريفيرونس. دونك غادي نكليك على 4. فوالا تي اكس تي سي. دونك غادي نقول ليه اونطري اونطري. فوالا ها هي سما ليا بوين 5. دونك ها هي سما ليا هادي البوين 5 ديالي. دابا نقدر ندخل على لابون ديالها و بالنسبه للديبلي والرومبلي شحال غتكون عندي لابون ديال الديبلي وشحال غتكون عندي لابون ديال الرومبلي. دونك نجي مثلا لديبلي. فوالا نجي لديبلي وندخل ونمشي لطالي لين طالي وندخل ليه طالي ديالو. دابا ندخل لهم لابون. دونك نمشي للبوين ندخل لهم لابون ديالهم بعدا. دونك نقول ليه بونت فيغ تي ان، يعني غيبقى يحسب لابونت حتى يوصل لتي ان. دونك غادي نبدا 5. فوالا دونك غادي ندير ليه ناقص 3.2. دونك موان يعني الاوريزونتال غالبا، ولا كتشوف على حسب شنو عطيك الرابور جيوتيكنيك 3/2. دونك غادي نقول ليه هنا فوالا ها كيفاش غادي تكون لابون ديال رومبلي. غنقول ليه اوكي. فوالا في لوكا ديال رومبلي ها هي. دابا نمشي في لوكا ديال دابا هنا خطأت درت في لوكا ديال ديبلي. دونك غادي نجي بوين موديفي مزيان هادشي نكليكي هنا اولا بوين سوبريمي اون سوبريمي لو بوين ديالي اللي غلطت فيها. فوالا نرجع نقاد انا دابا الرومبلي. دابا الرومبلي هو الاول، انا مشيت الرومبلي هو الاول. دونك غنمشي لين بوين وغنقول له بوينت فيغ تي ان. فوالا دونك في هاد البوين 5 لابونت ها هي ناقص 66.67 اولا ناقص 3/2. ها هو راه احتفظ بها. غنقول ليه اوكي ها هو رسم لي البوين. دابا نكليكي هنا نقول ليه دابا لابون ديال الديبلي غادي تخدم ليا بها في الديبلي. وغنمشي للبوين وغنقول ليه بونت فيغ تي ان 5. فوالا غادي نقول ليه مثلا 1/1 ولا 1/2 على حسب واش عطيني الرابور جيوتيكنيك. دونك انا نقول ليه 1/1. اوكي فوالا دابا نمشي لين ونطراسي طالي لين طالي. فوالا ديال ديبلي اونطري ونمشي نكليك على رومبلي ونقول ليه لين طالي. فوالا تري بيان. دابا الا مشيت كليكيت على ديبلي ها هو تيديني للديبلي كيولي السهم في الديبلي. كليكيت على ار ها هو تيديني الرومبلي. دونك غادي يبدا يحسب ملي نديرو ان شاء الله لافيكتاسيون ديال لي بروفيل تيب كيبقى يشوف واش عندك ديبلي ولا رومبلي على حسب داكشي اللي كنا درنا في البروفيل لون في البروفيل اون ترافير. دونك دابا تنبداو ندخلو لي كوش اللي كيكونوا عندنا. دونك حتى هي بنفس الطريقه باش ندخل لي كوش. غنمشي بوين ندخل مثلا دي اكس دي زد. فوالا بوين 0. دونك شحال غيكون عندي في دي اكس 0. مغاديش نمشي لاكس مثلا في لاكوش الاولى ديال لانغوبي كانت عندنا فيها 5 سنتيم. دونك 0.05. فوالا طلع لي الفوق. نورمالمون الكوش غتكون لتحت. دونك خاصني ندير موان 0.05. دونك تتمشي ساهله كتمشي لهنا بوين موديفي تيقولك اين بوين تتكليكي عليها. فوالا تبدل عندنا موان 0.05. اوكي فوالا هاد لاكوش غادي تمشي حتى لهنايا. دونك نجي لهنا ثاني بار بوين. دونك غنقول ليه بوين دي اكس دي زد. البوين دو ريفيرونس عندنا هي هاد البوين. غنكليكي عليها دي اكس 0 إيكال موان 0.05. فوالا دونك ها الكوش الاولى راني رسمتها. حنا نديرو مثلا غير 2 كوش نتوما رسمو كاع لي كوش اللي كاينين اللي عندك في البروفيل اون ترافيرتيب ديال البروجي ديالك. دونك ندوزو دابا نرسمو التتمة ديالنا. دونك غادي نمشي لبوين دي اكس دي زد. هادي الريفيرونس ديالي باغ اكزومبل عندي في دي اكس 0
وعندي واحد الكوش ديال 20 سنتيم، دونك موان 0.20. فوالا موان 0.20 حتى هنايا. دونك تي اكس، دونك نمشي للبوان تي اكس دي زد من البوان 10 0 وعندي موان 0.20. فوالا كنشوف تاني حتى لي كوش اللي غيكونوا عندي بالنسبة للتروطوار. دونك مثلا غيكون عندي واحد دو كوش، حنا ندخلو مثلا غير سامبل كا، نتوما خصكم تدخلو كاع داكشي اللي عندكم في البروفيل اون طرافيل. دونك غادي نمشيو نديرو كرياسيون باغ بوان، وغادي نمشيو للبوان وغنقول ليه تي اكس دي زد من البوان 3. تي اكس عندي فيها 0 إيجال موان 0.10 باغ اكزومبل ديال البيطون اللي غتكون تحت منا. فوالا نمشيو للبوان تاني تي اكس دي زد من البوان 5. تي اكس غتكون فيها 0 إيجال موان 0.10. فوالا راني دابا ساليت البروفيل اون ترافير تيب ديال. دابا خاصنا نرسمو الفون دو بلان. دونك كيفاش غادي نرسمو هاد الفون دو بلان ولا غادي ندير في التتمة ديال هاد لا فيديو. فوالا دونك نكملو الفيديو ديالنا. دونك نمشيو لكوش باغ بوان ونديفيني البروميير كوش ديالي. الكوش ديال الاولى تمشي من هنا، من بعد تمشي لهنا. فوالا من بعد غتمشي لهنا. فوالا دونك هادي لا بروميير كوش ديالي. شنو سميتها؟ دونك سميتها كوش دو رولمون. كوش دو رولمون لاغ ديالها لي سيرفاس ديالها. دونك هنا شوسي كيفاش بغيتها ترسم، بين اللون الى اخره. الا بغيت نستعمل دي اشور دونك فوالا ها لي زاشور اللي كاينين. فوالا هنا لونغل ديالهم، لي سباسمون ما بيناتهم الى اخره، جميع المعطيات. فوالا على بروميير كوش ديال لونغوبي. نمشي تاني دابا نديفيني لا دوزيام كوش كرياسيون باغ بوان. نمشي لكوش باغ بوان. كوش الثانية تكون ما بين هنا وهنا. فوالا وهنا. فوالا هادي هي لا دوزيام كوش. دونك لا دوزيام كوش شنو غيكون فيها؟ دونك كوش دو باز. مثلا كوش دو باز اللون باش غتكون مثلا خضر. ها كيفاش غادي تكون الماتيريال اللي غيكون فيها. هنا الا كليكيت هنا في 3 ديال النوع ديال الماتيريال اللي غيكون. فوالا هاو النوع ديال الماتيريال اللي غيكون فيها، مثلا واش جي ان تي واش الى اخره. فوالا دونك انا نقدر نكتبها ماشي مشكل، نقول ليه اوكي. فوالا هنا بوان كوش موديفي l'épaisseur. Donc sur la deuxième couche, définir par point. Voilà. Voilà. Donc la couche de la matière
chaussée, choisir blanc. فوالا ها الدوزيام كوش ديالي ها هي ترسمات. سي بون. دونك دابا ندوز نرسم تروازيام كوش ديالي حتى هي اللي بغيت نديرها. دونك نمشي نرسم با بوان كوش ديفينير باغ بوان. دونك هاد لاكوش عندي من هنا لهنا لهنا لهنا. فوالا اونطري. نختار من هنا تروطوار شوازير. الا بغيت ندير ليها شي لون ماشي مشكل. اوكي فوالا سي بون. دونك فوالا دابا صوبت البروفيل تيب ديالي. دونك من بعد هنا كنمشي كنأونجيستري هاد البروفيل تيب ديالي. دونك كنمشي لأونجيستري. فوالا شوف قالي لا لين دو فون دو فورم نيكزيست با. فوالا الفون دو فورم يعني التحت ديال البروجي ديالي ما كايناش. دونك خاصني نطراسي لا لين دو فون دو فورم. لين فون دو فورم انا غنقول ليه هنا انديفيرون. لا لين دو فورم عندي بحال ديبلي بحال رومبلي. غنمشي لاي وغنقول ليه فون دو فورم. ها هي ترسم بالصفر. هذا هو التحت ديال البروجي ديالي. دونك هنا فوالا فوالا اي فوالا. دونك فوالا ها لا لين دو فورم ديالي رسمات. ديبلي فوالا رومبلي. فوالا دابا البروجي ديالي راه هو هذاك. دابا اونغيستري. Donc le fond de forme n'a pas de sommet commun avec le projet ou le tali. Ok. Voilà. La ligne la plus basse ne passe pas par la ligne de forme. Donc هنا كاين شي أخطاء عندي في هاد. دونك هنا باش تعرفو الخطأ اللي كيدار هو أنك خاصك ترسم حتى بالنسبة للديبلي الرومبلي. دونك أنا غادي نرجع لأنديفيرون. نرجع لين نعاود الفون دو فورم ديالي. دونك غادي يبدا فون دو فورم يعني لتحت ديال البروجي ديالي. غادي نمشي حتى لهنا. فوالا نمشي لهنا. نورمالمون راه غيكون مقاد. انا راه غادي تزاد واحد الكوش اخرى تحت التروطوار. فوالا من بعد نمشي لديبلي لين فون دو فورم تطلع ليا كونتيني. فوالا كيقول لي كونتيني في الديبلي. دونك غادي يكون من هنا غير لهنا اونطري. نمشي تاني الرومبلي لين فون دو فورم غيطلع ليا كونتيني. ما طلعش ليا كونتيني راه عندي شي خطأ. خصني نرسم في الاول في الانديفيرون. فوالا تري بيان. فوالا دونك دابا راني ساليت le profil en travers type ديالي. كنمشي كنأونغيستري. دونك كنمشي لهنا enregistrer le profil en travers type ديالي. نقدر نسميه شي حاجة. دونك فوالا نسميه مثلا VRD 10 enregistrer. فوالا ونرجع من هنايا نكليكي على كيتي ليديتور. فوالا نرجع للبروجي ديالي. فوالا عورتني البروجي ديالي. دابا غادي نمشيو غادي نخدمو الكالكيل ديالنا. دونك غادي نمشيو بروفيل اون ترافير اوتوبيست. afficher la barre d'outils autopiste. نمشيو للبروفيل اون ترافير. غادي ندوزو نديرو لافيكتاسيون ديال لي بروفيل اون ترافير تيب ديالنا. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال الفيديو. دونك بطريقه بسيطه باش غادي تحط البروفيل اون تيب ديالنا على لي بروفيل ديال تيران ناتوريل. دونك تبقى معايا في لا سويت ديال الفيديو الجاي.